السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائنا مشاهدي اليوتيوب في كل مكان. طبعا النهاردة معانا فيديو قصير كده نتكلم فيه عن موضوع الساعة بنادي الزمالك بعد الأحداث المتسارعة في القلعة البيضاء، واللي كان آخرها إعلان بتزيرة ورفع راية التحدي في وجه مجلس إدارة نادي الزمالك وطلبوا صراحة الرحيل عن القلعة البيضاء طبعا عبر بيان رسمي على حسابه على الانستجرام. طبعا قال بتزيرة ان هو جه نادي الزمالك وحب جماهير نادي الزمالك وقدر ان هو يساعد نادي الزمالك في العوده الى تتويج بالبطولات، ويقصد بكده بطوله الدوري المصري الممتاز الاخيره. وطبعا قال ان هو مش عاوز يحرج مجلس اداره نادي الزمالك في الفتره الحاليه، وعاوز يرحل بهدوء ويترك انطباع جيد لدى جماهير نادي الزمالك وادارته. وقال ان هو طبعا جاي له عرض لا يقدر بثمن، وقد يكون هو الاغلى في تاريخ نادي الزمالك. وقال ان هو حاصل على وعد قبل كده من طبعا مسؤولين نادي الزمالك بالرحيل عن القلعه البيضاء في حال تلقيه عرضا مناسب ليه وللنادي. طبعا بتزيرة بكده يكون يعني القى باخر اوراقه طبعا في وجه اداره نادي الزمالك، كانت طبعا بتتعشم في عوده اللاعب والانتظام في تدريبات الفريق ومعسكر نادي الزمالك بالعاصمه الاداريه الجديده استعدادا للموسم الجديد، خاصه ان الزمالك هيلعب يوم 21 اغسطس الجاري اولى مبارياته في الدوري امام الاتحاد السكندري. النهارده طبعا حسين السيد عضو مجلس الاداره وطبعا المشرف العام على فريق الكره بنادي الزمالك توعد المتخلفين عن فتره اعداد نادي الزمالك بالعقوبات القاسيه، وقال ان هو طبعا اداره الكره قامت بابلاغ جميع اللاعبين منذ فتره طويله بالعوده للتدريبات، ولكن هناك 3 لاعبين طبعا تخلفوا عن الحضور والانتظام في معسكر الفريق، طبعا على راسهم البرازيلي خوان بيزيرا والانجولي شيكو بانزا وعبد الله السعيد، وتوعد الجميع بعقوبات رادعه. حسين السيد طبعا يعني قال في مجمل كلامه ان محدش هيلوي دراع نادي الزمالك. طبعا اخوان بتزيرة جاله عرض في الفتره الماضيه من شباب اهل دبي الاماراتي مقابل 3 ملايين دولار، واللاعب بيرغب بشده في طبعا الرحيل الدولي الاماراتي، خاصه ان في كلام ان اللاعب ممكن يحصل على الجنسيه الاماراتيه ويمثل المنتخب الاماراتي خلال الفتره القليله القادمه. كمان يعني في كلام طبعا وانقسام في داخل نادي الزمالك حول طبعا مصير اخوان بتزيرة، في طبعا بعض الاراء يمكن بتقول ان احنا نسيب اللاعب يمشي ونحصل على المقابل المادي ونستغله في انهاء كافه القضايا المتعلقه او الخاصه بنادي الزمالك في الاتحاد الدولي لكره القدم. وطبعا في الراي الاخر بيقول لا، طبعا يعني المبلغ المعروض على بتزيرة طبعا ليس بالمبلغ الكبير اللي هو ممكن طبعا نضحي به يعني باللاعب، وبيقول ان 3 مليون دولار ليست القيمه الفعليه والحقيقيه للاعب بحجم وامكانيات اخوان بتزيرة، وبيطالبوا بوصول المبلغ الى 6 ملايين دولار طبعا. وطبعا يقود هذا الراي طبعا يعني راي بيقول ان مش هنقدر يعني نعوض رحيل اخوان بتزيرة في تلك الفتره، خاصه ان الزمالك طبعا يعني الايقاف يعني مفروض عليه يعني عقوبه ايقاف القيد من قبل الاتحاد الدولي لكره القدم. وطبعا في كلام برضه وهمهمات داخل نادي الزمالك تتهم جون ادوارد ان هو يعني اللي بيقف وراء طبعا تمرد اخوان بتزيرة على نادي الزمالك طبعا بعد انهاء علاقته بنادي الزمالك منذ عده ايام طبعا، وانتهاء عمله كمدير رياضي لنادي الزمالك. وطبعا الكلام اللي بيتكلم بيقول ان جون ادوارد تربطه علاقه يعني كويسه جدا باخوان بتزيرة، وهو اللي واقف وراء الموضوع، وهو اللي كان السبب في طبعا التعاقد مع اللاعب، وبالتالي يريد احراج مجلس اداره نادي الزمالك امام الجماهير. وكمان بيتكلموا ان ده ممكن تكون البدايه بالنسبه لجون ادوارد، وطبعا ممكن يتبعها طبعا تمرد اخر من شيكو بنزا طبعا بعد يعني العقوبات اللي هيتم توقيعها عليه لتغيبها عن تدريبات الفريق. وكذلك طبعا عبد الله السعيد اللي طبعا يعني الراجل بيتكلم ان هو خد اكتر من وعد للحصول على مستحقاته ولكن بدون جدوى. طبعا اخوان بتزيرة النهارده في البيان بتاعه قال ان هو تلقى طبعا وعد من احد مسؤولي نادي الزمالك، والجميع يعني بيتكلم على ان هو جون ادوارد هو المسؤول اللي وعده بالرحيل عن نادي الزمالك في حال تلقيه عرض مناسب طبعا. ولكن حتى الان نادي الزمالك يرفض رحيل بتزيرة يعني بهذه الطريقه، وبيقول للاعب تعال القاهره وانضم للتدريبات واقعد مع اداره الكره والمسؤولين في النادي، وهنشوف طبعا الاصلح للنادي وليك علشان ننفذه. ولكن يعني الامر الواقع اللي بيحاول يفرضه اللاعب يعني غير مرضي لاداره نادي الزمالك، واللي تتوعد اللاعب طبعا بعقوبات متصاعده طبعا هيكون من ضمنها تقديم شكوى للاتحاد الدولي لكره القدم ضد اللاعب في الفيفا طبعا، لطبعا يعني اخلاله
العقد المبرم بينه وبين نادي الزمالك، خاصة إن الزمالك يعني مسدد كل المستحقات المالية الخاصة باللاعب عن الموسم الماضي، وكان آخرها طبعا حصول وكيله على 135 ألف دولار طبعا علشان يخلص كل الأمور وكل التلاكيك زي ما بيقولوا لإخوان بالزيرة لكي يعود إلى القلعة البيضاء وينتظم في تدريبات نادي الزمالك. الأمور مشتعلة بين الزمالك وإخوان بالزيرة، مين هينتصر في النهاية؟ هل طبعا يرضخ بتزيرة لضغوط نادي الزمالك، أم يرضخ الزمالك لضغوط بتزيرة ويوافق في النهاية على رحيله إلى شباب أهل دبي الإماراتي؟ ده اللي هنشوفه خلال الفترة القادمة. ولكن قبل